السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مكور الليل على النهار، تبصرة لأولي الأبصار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى: وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. أحبتي الأجلاء وأساتذتي الكرام وضيوف الرحمن، ويا معشر الحاصلين، قبل كل شيء أحييكم بتحية المباركة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، إن الأمم لا تزول فجأة ولا تسقط صدفة، وإنما تسقط حين تخالف سنن الله في الحياة. وقد قص الله علينا في كتابه أخبار أمم كانت أقوى منا وأكثر عددا، فلما أعرضت عن الحق زالت واندثرت، كما قال الله تعالى في كتابه: وما كان ربك ليهلك القرى. الشيء الأول الذي أريد أتحدث أمامكم حوله هو أسباب زوال هذه الأمة الإسلامية. السبب الأول ترك التوحيد وضعف الصلة بالله، كما قال الله تعالى في كتابه: وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتب الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. السبب الثاني انتشار المعاصي والمنكرات، كما قال الله تعالى في كتابه: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ظهرت المعاصي في قوم عمهم الله بعذاب من عنده. السبب الثالث الظلم بكل صوره، كما قال الله تعالى في كتابه: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. السبب الرابع التفرق وترك الاجتماع، كما قال الله تعالى في كتابه: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. السبب الرابع ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما قال الله تعالى في كتابه: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. الشيء الثاني الذي أريد أتحدث أمامكم حوله هو نهوض هذه الأمة الإسلامية. ولن تنهض أمة تريد العزة إلا إذا عادت إلى منبع الهداية الكتاب والسنة، كما قال الله تعالى في كتابه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. لا نهوض مع التقليد ولا عز مع الجهل. السبب الثاني الإخلاص. ولن تسمو الأمم ولن تقوم لها قائمة إلا إذا صحت النية وخلص القصد، كما قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، من طلب العز في غيره لن يجد إلا ذلة. يا أبناء الإسلام، ليست الأمة ميتة بل نائمة، وليست ضعيفة بل تركت مصادر قوتها، كما قال الله تعالى في كتابه: إن تنصروا الله ينصركم وما علينا إلا البلاغ المبين.